السلام عليكم واهلا بكم في الفيديو جديد. اليوم غادي نكتشفوا جميعا عروض بيم الوطنية المتميزة الخاص بيوم الجمعة 19 يونيو 2026، جاية تحت الشعار بقليل شري الكثير. هاد المرة العروض كتركز بشكل كبير على ادوات المطبخ والتقديم والمنظمات المنزلية اللي كتحتاجها كل دار. والجميل في هاد الحصيلة هو انه كاين عروض اللي فيها تخفيضات واضحة وكيتعتبروا هميزات حقيقية. بقاو معايا في هاد الجولة باش نشوفوا المراجعة الكاملة باختصار المفيد لكل حاجة، الثمن ديالها بالضبط ولاياش كتصلح. غادي نبداو باول حاجة هي هاد الطهي بالبخار. جابوا هاد الاله ديال الطهي بالبخار، الثمن ديالها 145 درهم. للطهي الخضار، الاسماك واللحوم بالبخار للحفاظ على الفيتامينات. كاين هاد المقله ديال بايلا جابوها ب 145 درهم، مقلة واسعة بوجوه مسطحة للطهي الطبق البايلا او الوجبات العائلة الكبيرة. وجابوا حتى هاد العصاره الكهربائية الثمن ديالها 330 درهم، كتصلح لعصر الفواكه والخضار الصلبة للحصول على العصير طبيعي وصحي. وجابوا حتى هاد المقله ب 130 درهم، مقلة غرقه وممتازة للطهي السريع. وكاين حتى هاد القالب ديال الكيك جابوه ب 25 درهم، قالب دائري ومزخرف. كاين هاد الادوات التنظيم والتقديم، كاين هاد الحامل التقديم 3 طوابق جابوه ب 100 درهم، كيصلح للتقديم الحلويات والفواكه او مملحات بالشكل انيق. وكاين حتى هاد المنظم جابوه ب 100 درهم، هاد المنظم فيه خانات للترتيب الادوات والمكياج او الاقلام والاغراض المكتبيه. وكاين هاد العلب الزجاجيه للتخزين، اثمنه حسب الحجم ديالها، كاين 25 درهم فيه 750 ميل، وجابوا واحدة ب 30 درهم فيه 1150 ميل، وواحدة ب 35 درهم فيه 1500 ميل، كتصلح للحفظ والتخزين القطاني او التوابل او المعجنات بشكل منظم. وجابوا حتى هاد المجموعة 6 الاكواب سيراميك جابوه 120 درهم، أكواب أنيقة للتقديم القهوة أو الحليب مع أطباق مستطيلة. وجابوا حتى هاد المجموعة الأربعة الأكواب كبيرة مع حامل حديدي كما كتشوف هاد الحديدة جابوها ب 80 درهم، أكواب ملونة مع حامل عمودي كيوفر المساحة في المطبخ وكيعطي حتى تزيين المطبخ. وكاين حتى هاد الإبريق 4 الأكواب بلاستيكية جابوه ب 20 درهم، طقم بلاستيكي خفيف للتقديم الماء أو العصائر الباردة. وجابوا حتى هاد القنينه ديال الماء بلاستيكيه جابوها ب 20 درهم فيها يطرو ونص. وكما كتشوفوا في الصورة جابوا حتى هاد الاكواب جابوها الحجم الكبير 520 جابوها ب 40 درهم مع المصاصه، و 35 درهم جابوا الحجم 300 ميل. هذا كيصلح المشروبات الساخنة او البارده اثناء التنقل او العمل. وجابوا حتى هاد المجموعة الخلاط ومصفات السلطة جابوها 70 درهم، كتصلح للتنشيف والتصفيات الخاص والخضار من الماء بسرعة مع الميزة الخلاط اليدوي. كاينه حتى هاد السلة ديال الخبز جابوها ب 80 درهم، هاد السلة حديديه عصرية بالثوب فاخر للتقديم والحفظ على الخبز على المائدة. وكاين حتى هاد المجموعة الافرشه المائدة جابوها ب 40 درهم فيها 4 القطع. وكاين حتى هاد المجموعة هاد العلبتين هادي جابوها ب 40 درهم، واحدة فيها يطر ونص واخرى فيها 2.1 لتر. هاد العلبة بلاستيكيه كتحافظ على البقايا ديال الطعام او الخضر داخل الثلاجة. وجابوا حتى هاد الفتاحه ديال العلب جابوها ب 20 درهم، هاد الاداة اليدوية المتينة لفتح العلب المصبرات او المعلبات بسهولة. وجابوا حتى هاد الاداة المتعددة الوظائف جابوها ب 18 درهم، اداه جيب صغيرة فيها السكين، فتاحه ممتازة للرحلات او الطوارئ. وهنايا وصلنا لنهاية الفيديو. كما كتشوفوا هاد العروض ديال بيم نهار الجمعة 19 يونيو، كيف شفتوا معايا كاين الهميزات اللي زوينين بزاف هاد السيمانة، خصوصا اللي باغي يجدد المطبخ ديالو او ينظم الاواني. وما تنساوش تشاركوا رايكم في التعليق وشنو هو المنتج اللي عجبكم بزاف وناويين تمشيو تاخذوه، واش الاله ديال الطهي بالبخار او المنظمات او الاكواب المحمولة. الى عجبكم هذا الفيديو واستفدتوا منه ما تنساوش تخليوا لي اللايك وتضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجاي.